أنا ركضت ومشيت، وركضت بمكان مغلق وضيق، وتجاوزت أشياء ما كنت متوقع إني رح أقدر أعملها، بس رح أقولكن على السر. سلام، أنا إبراهيم رمزت، واليوم بدي أحكي لكم عن تحدي الركض بالممر. من وين إجتني الفكرة، وشو صار معي أثناء التمرين، وكيف رح تأثر على رياضتي بالمستقبل. الركض بالنسبة إلي هو الشيء المسلي، الشيء اللي بعمله وأنا فرحان، الشيء اللي بعمله وأنا زعلان، الشيء اللي بعمله وأنا ملان. الركض بالنسبة إلي هو شيء، يعني مو تمرين وتعب، لا هو شيء مسلي مثل شيء لعبة، وبس أخلص تمرين ركض بيرجع مزاجي رايق ونومي بيتحسن. الركض بالنسبة إلي يعني مكان مفتوح، أتعرض للهواء، أتعرض للشمس، يكون قدامي طريق طويل وواسع. وحتى لما سكننا بهذا البيت من سنة تقريبا، ما قلت انه واو الممر طويل فيني امشي او فيني اركض. موضوع الركض والمشي بالممر خارج تفكيري تماما، وللاسف لليوم ما عندي اي تجارب ناجحة للركض بالجيم. ممكن ناس تقول كيف بتمشي بجو الامارات اللي حر ورطوبة؟ الجو حر ورطوبة الظهر والعصر وممكن المغرب، بس الصبح بكير او المساء الجو مقبول. وهي عن تجربة 10 سنين وطول في طول أيام السنة. زمان كان ركض 5 كيلومتر بالنسبة إلي سهل جدا، وركض 10 كيلومتر شيء مقدور عليه ببعض التمارين. حتى أني شاركت بمسابقتين لمسابقة 10 كيلومتر، وكانت يعني عادية بالنسبة إلي، وكنت عم بطمح أنه شارك بنص الماراثون اللي هي 21 كيلومتر. بس بالأخير إجا هذا الفيروس اللي ما بيتسمى ووقفت كل الخطط. طيب شو السر؟ برمضان الماضي قرأت كتاب السر ليس هنالك سر للدكتور خالد جمال السويدي، بيحكي فيه عن رحلته من البدانة إلى الألترا ماراثون. كيف كان وزنه 129 كيلو جرام، قدر يتمرن ويخفف من وزنه لحتى وصل لل 74 كيلو. ما وقف عند هذا الحد، ولكن قدر خلال 3 شهور يتعلم يركض ويتمرن للألترا ماراثون. الألترا ماراثون اللي عمله هو الركض من ميناء الفجيرة إلى ميناء أبو ظبي، 327 كيلومتر، 80 ساعة. متخيلين المسافة؟ خلال هاي المسافة ما كان إنه يقعد ويرتاح وينام وياكل وبعدين يكمل الركض، لا كان ركض شبه متواصل، كان ينام تقريبا أقل من ساعة كل يوم. الكتاب دسم وعميق وبيحكي على أكثر من جوانب ساعدت بهالوصول للألترا ماراثون. أنا لما قرأت عن هذا الألترا ماراثون وشفت بعض الصور على مواقع التواصل الاجتماعي أو قرأت الخبر بالجريدة إنه الدكتور وصل على أبو ظبي، وشفت السيارات وشفت سيارة الإسعاف وفي مساعدين وكذا، توقعت إنه هيك كانت الحالة طول فترة التدريب. بس لما قرأت الكتاب اكتشفت كمية التحديات اللي هو بفات فيها، كمية الشغلات اللي ما زبطت، كمية الأشياء اللي تفاجأ فيها. حتى هو عم يركض الالترا ماراثون كان شوي وحيلغي الالترا ماراثون كله ويرجع على البيت. فالموضوع ما كان مثل ما كنت بتوقع انه انا حطيت هدف يلا تمرنت يلا وصلت وخلص ايه كل شيء صار تمام. لا يعني كان في طلعات ونزلات ولحظات يعني قوية جدا. عملت مراجعة سريعة للكتاب، حطيت لكم إياه بالإنستغرام، وحط لكم اللينك بصندوق الوصف. أنا لما قرأت الكتاب أول مرة كتير عجبني، قرأته مرة تانية وحسيت بالحماس. فقلت بيني وبين حالي إنه ما بعرف يعني هل معقول إنه حس بالحماس وحس بالإلهام من كتاب وبالأخير ما أعمل شيء، ما أطلع من دائرة الراحة تبعيتي اللي أنا عايش فيها، مع إني بحب فيديوهات مراجعات الكتب وملخصات الكتب. بس ما بعرف، حسيت بهذا الكتاب نفسه رح أظلم نفسي إذا أنا بحس بالحماس وبالإلهام وبالشجاعة وبدي حابب أعمل أشياء وبالأخير بس ألخص الكتب وأرجع أنام. حسيت حالي بدي أفوت بتحدي، حتى تحدي صغير مناسب إلي بهي الفترة، مناسب إلي مناسب لوضعي الجسمي حاليا، ومناسب للمكان اللي أنا موجود فيه حاليا. شو فايدة الإلهام إذا كانت هيك فورة مؤقتة وما حولناها لأفعال عملية؟ قلت خليني أعمل الشيء اللي أنا بحبه واللي صار لي فترة كتير بعمله، وهو الركض. حسبت المسافات بالبيت، هل فيني امشي مثلا من اول الغرفة لاخر الصالون؟ الوضع كان صعب، في مفروشات شريرة ممكن تعترضني بالطريق. بعدين فكرت اكثر وتذكرت انه انا عندي ممر مقابل البيت فورا، طوله 44 متر، الجو فيه مقبول، يعني ما فيه مكيف وما فيه الحر اللي بيجي من برا، فأنا عندي مكان للمشي موجود ومتوفر طول اليوم. فحطيت خطة أني أمشي بالممر وأشوف هل فيني أنا أقدر استحمل أعمل رياضة بمكان ضيق ومغلق مثل الممر. وكان الهدف بعد شهر أنه أركض ال5 كيلومتر. ممكن مسافة ال5 كيلومتر تكون شغلة بسيطة وكتير من العالم قادرين يعملوها، بس هو إنجاز كتير عظيم إلي بهذا الوقت وبهذا المكان. وممكن بعد ما تخلص هاي الفترة، هذا الهدف الصغير اقدر ابني عليه اهداف تانية، اقدر اوصل للنص ماراثون وركض ال 21 كيلومتر بكل سهولة. شوف كيف كان عداد الركض عندي بالموبايل، كان بالاول يعني يدوب اوصل ل 400 خطوة
باليوم كله، وهذا كله لأني أنا محجور بالبيت. بس بعد أول أسبوع صرت أقدر أمشي 6000 7000 خطوة، هذا من أول أسبوع. الأسبوع الثاني بلشت أمشي وأركض شوي، كترت الركض بالأسبوع الثالث. بالأسبوع الرابع قدرت أركض لمدة 20 دقيقة. شو التحديات اللي واجهتني؟ أول شيء المكان ضيق، وفي بعض الأماكن في أشياء معلقة على الحيط، طفايات حريق وأشياء، وأحيانا سجادات صغيرة على الأرض، وأحيانا شوية أحذية الله يعزكم. فكان مكان الركض أصلا هو مترين، بوجود هدول الأشياء كان عم ينحصر ببعض الأماكن لمتر واحد. تاني شيء اللي كنت خايف منه إنه أزعج الجيران أو الجيران يزعجوني، ممكن حدا يمشي، حدا جاي بغراض، حدا عم يلعب بالبسكليت، أو ممكن أشوف حدا تاني عم يلعب رياضة ويعني يكون أصلا المكان ضيق ونضيق على بعضنا. ثالث شغله اللي كنت خايف منها هو موضوع الالتفاف. كل 44 كيلومتر أنا بدي أبطئ سرعتي، ألف وبعدين أرجع أركض مرة تانية. وأنا ركبتي بتكره أي شيء في نط ولف. أنا ممكن أركض ساعة أو ساعتين، بس أي تمرين في نط ولف لمدة 5 دقائق أو 10 دقائق ممكن أحس ببعض الآلام بركبتي. ليش؟ لأنه نط ولف ممكن يعني يعمل، ما بعرف، ممكن يعمل ضغط على الركب، بس الركض أصلا بيكون اندفاع للأمام فقط. فما كنت أصلا عارف إنه هل ممكن أنا أستحمل، ولا هل ممكن بنص الفترة توجعني ركبتي شوي وبتوقف. كنت أخذ الموضوع بسهولة، يعني بالفترة الأولى لما كنت أمشي فترة طويلة تقريبا ساعة، كنت أحكي مع أصدقائي، أسمع أغاني، أسمع كتب صوتية، أو أمشي هيك مع أفكاري. وتقريبا من أول أسبوع اكتشفت إنه الموضوع ما بيحتاج هالدراما كلها، يعني الموضوع مقبول نوعا ما. صح الركض برا لسه له مكاني بقلبي أكبر من المشي بالممر، بس يعني شيء مقبول، يعني ما هو الياع ولا ومستحيل وما فيني ولا بقدر أمشي بالممر، لا يعني مش هالشهر بسهولة. وما حسيت بالوقت، ومن حظي انه الجيران ما زعجوني ولا انا زعجت الجيران. كنت لما اركض تقريبا 10 دقائق او 20 دقيقة برا، ارجع اسأل امي سمعتي شيء؟ هل سمعتي ضجة مثلا كثير كبيرة كانت مزعجة؟ كانت تقول لي لا، ما كانت تحس علي. كنت بتخوف كثير من موضوع الجيران، حتى كان تمريني كل مرة بطابق مختلف. طيب هل التزمت بالخطة؟ صراحة الخطة قاعدة بالزاوية عم تقول انا ساكتة ومستحملة، لانه تأخرت 15 يوم. صح اني انشغلت شوي خلال الفترة الماضية، انشغلت كتير، بس انه حسيت انه انا عم بسوف او انا عم اجل فكرة الركض بسبب معضلة فكرية، مش بسبب عدم قدرتي على الركض. يعني انا مش عم حاول اركض ال5 كيلومتر بالممر وعم بفشل، انا كل مرة عم بنشغل بشغلي وعم اجل. فقررت انه ارمي نفسي بهذا التمرين، ابدأ ركض واحاول اركض ال5 كيلومتر. قدرت اكملها ممتاز، ما قدرت برجع بحاول مرة تانية. بعدين شغلت لايف على الانستغرام، حطيت لصقات على الحيط مشان كل مرة روحة ورجعة 88 متر أشخبط شخبطة، لازم أشخبط 57 شخبطة 88 متر بقطعهم ب 57 مرة، هدول 5016 متر. طبعا هي الحسبة البسيطة، وحدا من الأصدقاء المتابعين بعت لي إياها على الانستغرام، لأنه كنت أشارك بعض الستوريز أو التمارين اللي عم مر فيها. فمرة كنت عم بحسب المسافة، ما بعرف ليش حطيت المسافة ودخلت عليها الزمن، وشوي كنت رح أدخل عليها النظرية النسبية والزمكان، يعني تخربطت كتير. فواحد قال لي 88 متر ضرب 57 5000. والحلو انه موضوع المشي بالممر شجع البعض انه هو كمان يمشي بالممر او بالحي اللي هو موجود فيه. تأكدوا تتابعوني بالانستغرام علشان تشوفوا تحديثات شبه يومية. هذا كان الفيديو لليوم، بتمنى يكون عجبكم وتكونوا استمتعتوا فيه. رح احط لكم بصندوق الوصف تفاصيل الكتاب وكيف ممكن تشتروه، لانه موجود الكتروني للناس اللي يعني ممكن ما يكون في توصيل كتب والتغليف وهالاشياء. ورح احط لكم كمان الملخص الموجود بالانستغرام، وانتم خبروني بالتعليقات شو ممكن نعمل تحديات بالايام الجايه، تحديات رياضيه مو رياضيه، اشياء ممكن اعملها بالممر مره تانية او بالبيت، عشان اعملها تحديات هيك ونجرب ونحاول مع بعض واعمل لكم اياها فيديو بالايام الجايه. بشوفكم بفيديو تاني. سلام. بشوفكم بفيديو تاني. سلام.